نديروه. انا طلع شويه ما نعاود. صبر يطلعوا معنا ومن بعد نوري لهم واش كاين سلعه جديد. السلام عليكم. طلعوا معنا شويه. السلام عليكم خاوتنا، واش راكم لاباس؟ انا جبناكم شوية جديد ان شاء الله، وكما وعدناكم كل يوم live، كل يوم جديد ان شاء الله باذن الله. مع الوزارة ماناش حابسين، وانتم ثاني الدعم تاعكم ماناش حابسين ثاني، كي تدعمونا انتم احنا كل يوم جديد ان شاء الله. وري لي واش دخلنا جديد ثاني. كوفرتا رقيقه، هذه كوفرتا، افتح لي شوفوا واش كاين. هاي افتح لي باش يشوفوها، يستناو وحابين يشوفوا. الله يسلمك، ربي يحفظك، ربي يبارك فيك. افتح لي شوفوا واش كاين جديد تما. اللي دخلت البارح في البليده هي دخلت اليوم في الشراقه. دخلت هذه ثاني. اللي دخلت البارح في اجبد لي باك يشوفوا هذه. يعني ما شاء الله صاحبي كوفرت الله يبارك، هي تبانه les couleurs تاعها كاع شابين هادو. شابه هذه. شو ربي يبارك شحال شابه. ما شاء الله في الوافيه كبيرة في ال deux places. الله يبارك. هذه شحال دارت؟ 110000. هذه تاع 110. زيد وري لي les couleurs واش فيها. فيها الباش. فيها الباش. افتح باش يشوفوا، افتح باش يشوفوا. ما تقدرش تحط هكذاك، افتح لي كاع les couleurs تاعها باش شوفوا. ربي يبارك. شوف كوفيرطا يعني الله يبارك وافيه ما شاء الله. وخشينا في الشباب. زيد وري les couleurs اخرى تاعها، هذيك ثاني شابه ال rose تاعها. ال rose تاعها. ايه ربي يبارك، ال rose تاعها شابه بزاف. الله يبارك. دارت 110000 هذه خاوتي. زيد وري لي الموديل اخر ثاني. فيها les couleurs، فيها بزاف les couleurs هذه. فيها les couleurs. ربي يبارك فيها ما شاء الله. الله يبارك. زيد وري لي شو ال couleur الاخر، ال motif الاخر. خلنا تاع 110. تاع 110000. وري لي جديد تاع 110000. هذه ثاني شابه 110000، وهذه ثقيلة، عندنا فيها les modèles هذه. الله يبارك. هذه 110000. عندنا خشينه تاعها تاع 125. عندنا اللي خشينا عليها شوية تاع 125. عندنا ثاني سلعه تاع 125. وري لهم تاع 125 باش يعرفوا. هي motif بصح الاخرى خشينا عليها. هي تشبه لها بصح ماشي كيف كيف. هذه ثقيلة عليها، هذه تاع 125. هذه كيفاش تجي. هذه الله يبارك في زوج شابين يعني ما شاء الله. ربي يبارك. زيد وري لي واش فيها les couleurs هذه تاع 110000 ثاني les couleurs واش دخلوا فيها. وري لي واش كاين فيها les couleurs، وري لي. ومرحبا بكم خاوتي في بازار الجنة في الشراقه. رانا ان شاء الله متواجدين en face البلدية تاع القرية. فيها ال marron، فيها ال gris تاعها، فيها ال gris ثاني، الرش تاعها. الله يبارك فيها les couleurs كامل foncé في الشباب هذا. فيها ال vert تاعها. زيد عاود وري لي واش دخلت. دخلت الفراشة ثاني كوفرتاك، هذه حوسونا عليها بزاف. هذه كوفرتا على بالك، هذه كانوا يدومونديوها، رانا جبناها لكم الشراقه. مرحبا بكم، راهي disponible، راهي متواجدة عندنا ان شاء الله في بازار الجنة في القرية تاع شراقه en face البلدية. ماناش بعاد على نفطاله، على الباب تاع نفطال ماناش بعاد عليه rond-point، يعني واحد 300 متر هكذاك تصيبوا الحانوت تاعنا. مرحبا بكم. افتح لي شوفوا، كاين tapis تاع ولاد، كاين تاع 120000 وكاين تاع 140000. شابه هذه ثاني الله يبارك وفي هذه ما شاء الله. زيد وري لي واش كاين ثاني فيها les motifs تاعها les couleurs. هذه يكون motif واحد، les couleurs باك ورينا فيها ال bleu. زيد فيها الموف تاعها، فيها الموف ثاني. الله يبارك، ربي يبارك ما شاء الله. كاين في البليده هذه، كاين كاع les motifs تما في البليده، كاين في الوزارة اللي تحوسوا عليها كاينه ان شاء الله. زيد وري لي واش خلنا ال rideau هذاك الجديد اللي جبناه. هذا يدخل قبيلة في ورينا ال rideau هذا مقبل داروا عليه live. هذا ال rideau كاين disponible ثاني، كاين في الشراقه وكاين في البليده. هذا ال rideau تاع 90000، هذا فيه les motifs. شو الله يبارك. شوف شوفوا les motifs تاعو الله يبارك شحال شابين. كاين واحد les panneaux يعني ما شاء الله. شو ربي يبارك. زيد وري لي واش كاين. كاين واحد les panneaux. الله يبارك، ربي يحفظك. رانا في القمه بكم انتم، رانا في القمه حنايا. زيد وري لي واش فيه les couleurs هذاك. كاين واحد، افتح افتح، كاين واحد les panneaux. افتح يشوفوا، افتح les motifs فيه بزاف les motifs هذا، même les couleurs ثاني فيه. الله يبارك، ربي يبارك. زيد افتح لي les couleurs ثاني واحد اخرين، وري واش كاين فيه les couleurs، وريني تما واش فيه les couleurs. فيه ال grenat ثاني، فيه ال grenat ثاني. زيد وريني واش كاين les couleurs فيه تما. فيه ال noir تاعو. ربي يبارك ما شاء الله، les couleurs كامل شابينه. فيه ال gris تاعو. الشباب هذا. مازال ما دخلناش descendeur تاع الريش، تاع كاين تاع 340. زيد عاود وري لي واش كاين couverta هذه. دخلت couverta اللي حوسوا عليها بزاف تاع 150. تاع 160 الف هذه دارت. 160. 160 الف هذه. بالمخايط. هذه الخشينه، هذه couverta. إيه. هذه ثاني شابه. الله يسلمك، ربي يحفظك. وريني تشوف فيها les couleurs هذه. ما نفتح لي وحده باش يشوفوا ثاني. يا وري لهم كاع واش عندك سلعه جديدة باش يعرفوا غدوه مشتريه. فيها les couleurs كامل شابين تاعها، الله يبارك، ربي يحفظك. ال rose تاعها اللي هبلوني عليها هذه بزاف. ال rose هذه حوسوا عليها، هذه ال rose رانا عاودنا جبناها ان شاء الله، عاودت دخلت. هذه هبلوني عليها. شوف المخايده تجو كيما ال couverta. الله يبارك، هذه في ال rose. شوف منا couverta منا ال couverta. يعني ما شاء الله ما مخشينا ثانية. هو فيها. وفيها، زيد افتح افتح باش يشوفوا. ايه ربي يبارك، هذه couverta يعني ما شاء الله. الكبيرة تاعها. وفيها هذه تجي على bon كبيره. تجي على deux places. باينة خشينه يعني ما شاء الله. ثاني زيد عاود وري لي واش كاين. شوف فيها ال concassé تاعها، فيها زيد. ال bleu vert. دخلت ال gris تاعها في les couleurs هادو، les couleurs تاعها ال gris زيد. ال gris في ال foncé. يعني ما شاء الله les couleurs كامل شابين. دخلت الباش تاعها. ربي يبارك. دخلت ال blanc cassé تاعها الكلام. فيها les couleurs. فيها بزاف. فيها بزاف les couleurs هذه. مرحبا بكم، هذه حتى يجوا للحانوت ويشوفوا وحدهم. وريني واش دخلت ثاني. دخلنا ثاني ال bonnet. ال bonnet هذا دخلنا جبناه لهم، هيا حوسوا عليه هذا ال bonnet، قلنا نجيبه هنا. l'essentiel اللي جاو الصباح حوسوا على ال bonnet راهو دخل، غدوه ان شاء الله كاين disponible. في كاع les couleurs تاعو، شو يجي فيه. ما شاء الله في les couleurs ثاني شابين ال bonnet هذايا. معنا ان شاء الله عامسنا مع الوزاره، انا في شراقه ما يقيسكمش كامل البرد. مرحبا بكم، على ال bonnet كاين، الكوفيرطات كاين، اللي تحوسوا عليها disponible واجدة. زيد وري لي، دار 15000 ال bonnet هذا، دار 15000. دخلت لي ثاني ال salle de bain تاع 40 في deux pièces. salle de bain هذه. تاع deux pièces هذيك. والله دارت 50000 هذه. هذه تاع 50000 هذه. deux pièces هذه. deux pièces شحال دارت؟ 40000. وقال لك 40000. زيد وري واش فيها les motifs، وري لي. يا ربي يبارك. ما شاء الله ثاني les couleurs تاعها كاين في ال foncé ثاني، وريتو ال foncé باش يعرفوا. قالوا قال les motifs تاعها هذا. هادو les motifs كان تاعها فيها شوية. زيد عاود وريني واش دخلك ثاني جديد. عندنا les tringles، les tringles ثاني هم disponibles كاينين، هم لك حاجة شابه ثاني. عندنا هادو هاوليك تاع 120000 كاينه، وكل حاجة بال prix تاعها، هاي ليك باينة. هام les modèles اللي عندنا تاع les tringles. هذا واش راه واجد دوكا، ومرحبا بكم خاوتي. عندنا ثاني مخده، هادو les tringles كامل راهم هنا disponibles في شراقه. زيد وري لي المخدة واش كاين. هذه المخدة شحال هذه؟ هذه تاع 65000. تاع 65000. كاين تاع 45000 ثاني شابه هذه. تاع 45 عندك. جبد لي باش يشوفوا، جبد لي باش يشوفوا المخدة ثاني واش كاين. روح وري لي، شوف وري لي المخدة تاع 45000. هي تجمروا لي. تجمروا لي هذه شابه هذه ثاني، يعني الله يبارك ما شاء الله. هذه تفتحها تطلع. هذه تفتحها تطلع. يا ربي يبارك. ما مليح هذه، اللي عنده حساسية ثاني مليحة عليها. مرحبا بكم خاوتي، رانا متواجدين في بازار الجنة في القرية en face البلدية. زيد وري لي غلف تاع مخده هذا، كانوا يحوسوا مشى لنا بزاف غلف تاع مخده هذا، قول لهم عاود دخلنا هذا. هذا عاود دخل تاع زوج ب 40000. هذا تاع زوج ب 40000، وهذا importation هو باكستان، حاجة شابه هذا القماش، ماشي القماش اللي يحول ولا. فيه بزاف les modèles. فيه بزاف هذا 40000 الزوج. عاود زاد دخلنا ثاني بزاف فيه les modèles، فيه بزاف les couleurs، هاهم ليك متواجدين. مرحبا بكم. زيد واش عندنا؟ عندنا tapis couloir ثاني جبناه، ورينا tapis couloir، ورينا نوري لهم غير جديد اللي دخلتنا، السلعة جديدة باش يعرفوا واش كاين، القديمة راهم شافوها. هم زارونا، مرحبا بكم. دخلت غلاف مخده تاع 25. غلاف مخده هذه شحال؟ تاع 25 زوج. إيه الله يبارك. فيها بزاف les motifs هذه. les motifs جدد ثاني شابين ما كانش كاينين. ربي يحفظك، ودعمونا بال partage ثاني ماذا بكم، ما تنساوناش بال partage باش كل يوم نجيبوكم جديد ان شاء الله. هذا موديل جديد خله les couleurs هذا نوري لك فيهم. الله يبارك. كاع les motifs جدد هام لك شوف. فيها بزاف les motifs هذه. ربي يبارك يعني. ان شاء الله يبارك. كاين cache، كاين cache rideau كاين، مرحبا بك. زيد افتح لي tapis couloir 5 متر. كاين واحد الموديل تاع cache rideau مازال ما دخلش. افتح لي tapis couloir 5 متر باش يشوفوا واش كاين عندنا اليوم. اروح منا، افتح لي هنا، افتح لي هنا. افتح لي باش يشوفوا واش عندك سلعه ثاني. اروح اجبد. هذا بالمدوره تاعو هاي لي. هذا بالمدوره. معليش افتح لي من بعد نحط لهم كامل فيه. باش يشوفوا باش يعرفوا. روح. هاي راح نعاونك، هاي راح. الله يبارك. في 500 درهم من الحداده لحداده تاع هذا من الحداده لحداده tapis couloir هذا. هذا تاع رشيد. هذا من الحداده لحداده tapis couloir هذا دار 300000. شوفوا ربي يبارك شحال كبير شوف. وفي كاع les couleurs. هذا دار 300. وعندي فيه les motifs، كاين، مرحبا بكم. فيه ال rose. فيه ال rose ثاني. زيد وري لي واش فيه les couleurs دخلوا فيه. فيه الباج تاعو هكذا. هادو كامل حوسوا عليهم les couleurs، هذا هو الجو. فيه هكذا. زيد واش كاين ثاني؟ فيه ال noir. عندنا ثلاثة وربعة وخمسة، مرحبا بكم. زيد دخلتنا الزربية هذيك ثاني نوروها لهم، حوسوا عليها. هذه تاع 280، عاود دخلت فيها les couleurs كامل جات. عم دخلوا les couleurs تاعها، هذه فيها كامل les motifs تاعها، مرحبا بكم. عم disponibles واجدين، عم في بازار الجنة في شراقة. هام لك les couleurs تاعها اللي كاين، هام لك. وريني des sandales ثاني اللي جبناهم، هاي ال noir تاعها شابه بزاف في ال simple ما شاء الله. زيد وري لي les couleurs تاع tapis هذيك تاع 3 pièces. اروح افتح لهم باش يشوفوا واش كاين عندنا سلعه اللي جبناها. الصالون راهو كاين، مازال كاين les couleurs فيه. هذه افتح لي يشوفوا تاع 280 الف، وري لهم تاع 340 باش يعرفوا les modèles باللي ماشي كيف كيف. هاي تاع 280. يا ربي. تاعها يجي شوية خفيف. هذه même الله يبارك شابه 3 pièces. افتح لي 3 pièces باش يعرفوك في دايرة. هذه شوف الصغيره، اصبر. راح حطي باش يشوفوا. هذه الصغيره، كبيرة هذه. زيد وري لي واش كاين عندك ثما. هذه زوج، زيد ثاني troisième. هذه دارت 280 الف، فيها les couleurs. واش دخل فيها les couleurs؟ فيها الباج تاعها. الباج تاعها فيها الباج وفيها ال gris. فيها حبيبات. زيد افتح لي دوك الموديل الاخر، الخشينه تاعها. انا الخشينه تاعها فيها هذه ال fourrure تاعها تجي بزاف شباب. يا ربي يبارك، هذه ما شاء الله. زيد وري لي واش فيها ثاني. les couleurs 3 pièces، صار وحده كبيره. 3 pièces. وري لي les couleurs تاعها واش بقى لنا. les couleurs تاعها بقى لي فيها gris وال grenat. gris و grenat، هذا واش بقى لنا فيها. هذا واش بقى لنا فيها. هذه كاينه الزربيه الكبيرة هذيك مازالت كاينه disponible تاع الدريشه، كاينه الصغيرة تاعها اي كاين فيها les couleurs ثاني، ما بقناش بزاف منها les couleurs. صالون كاين ثاني او disponible كاين، مرحبا بكم غدوه خالتي ان شاء الله. des sandales تاع 100,000 كاينه les couleurs فيها ثاني ما شاء الله، ربي يبارك. les couleurs دخلونا كامل جدد، فيها les couleurs كاع شابين. هام ليك كاين ال ovale وكاين ال carré. دارت 100,000 هذه كبيره، وعندنا 70,000، وعندنا 70,000 صغيرة. هاي لك فيها بزاف les motifs، هذه فيها les motifs. هما يحبوا غير ال victorienne اللي يحبوها بزاف. ورينا فيكتوريا ما كاش خلاصت. لا كاينه، كاينه هذه يحوسوا عليها هما تاع 70,000، هذه 3 pièces 70,000. ومرحبا بكم خوتي، رانا متواجدين في القرية تاع شراقه en face البلدية في بازار الجنه. يجي فيها ال carré وال ovale. ال carré وال ovale 3 pièces، هاي 3 pièces، هذه 3 pièces 70,000، هذه راهي متواجدة كاينه عندنا، مرحبا بكم. زيد وري لي واش كاين ثم جديد عندك. les couettes، les couettes داخل ثاني، couette جديد. les couettes ثاني جبناكم les couettes، حاجة شابه، دخلونا بزاف les modèles. على كل حال les couettes عاملك فيها les couleurs. هذه تاع 270. هذه تاع 270، يجي فيها جوج مخايط و couette. يعني هذه ثاني ربي يبارك شابه، couette هذه وافيه كبيرة ماشي من ديك ال couette الصغيره. افتح لي باك يشوفوا واش كاين. même la finition تاعها شابه. المخدة تاعها تجي كبيره. المخدة تاعها وافيه، ايه ربي يبارك. وال couette كالعاده. ال couette ثاني double face مطرحه مليح ثاني. اي والله ال matelas راهي عندنا خاوتي، ال matelas كاينه 1 متر 60، هاي لك دارت مليون. عندنا الصغيرة 90 دارت 550، عندنا ال 65 430، وعندنا ال 70 450. السجادة كاينه اللي كاينه تاع 60000، كاين تاع 140، كاين كاع les motifs كاين، مرحبا بكم. زيد واش عندنا؟ عندنا les couettes، نوريكم ثاني les couleurs واش دخلوا. الشهرة هذه دخلتنا، الشهرة هذه عندنا بزاف فيها les couleurs. هذيك تاع 140 هذه كاينه ثاني، هذه حوسونا عليها هذه. دخلت هذه في دخلت ال marron تاعها ودخلت ال rose تاعها. كاين des sandales caniche كاينه دارت 150 3 pièces، مرحبا بك. فيها les couleurs، فيها بزاف les motifs، فيها les motifs هذيك يا ربي يبارك. هذه ثاني ما شاء الله، ما نشوفوا قماش تاعها منا ثاني قماش في الشباب ثاني، الله يبارك يعني. زيد عندنا ال housse matelas، عندنا بزوج مخايط تاع 100,000، عندنا تاع بلاصة تاع 40,000، وعندنا تاع 60,000 بالمخده. les couettes هاملي كاين كاع les couleurs، مرحبا بكم. رانا في بازار الجنة en face البلديه، رانا في القرية تاع شراقه، ومرحبا بكم. وكاين جديد ان شاء الله، كل ما يكون جديد نزيد نحط لكم، ودعمونا بال partage ما تنساوش. كاين سلعه كاين الخير، ارواحوا ومرحبا بكم. عندنا الطابليه ثاني تاع 25,000، نزلنا جبنا منها شوية، هاي كاين فيها بزاف les couleurs. الطابليه هذه تاع 25,000، هذه déjà رمضان وقريب ان شاء الله. عندنا السختيبه تاع الكراش هذا، عندنا هذاك ثاني، هذاك كاين هذاك بالما الاخرى تاعو، هذا دار بال bonnet تاعو تاع 120، تاع 120,000 كاين. الله يبارك، مرحبا بكم خاوتي. واش تحوسوا سلعه راه disponible، كاين عند الوزارة كاين كلش. couverture تاع 230,000 كاينه جبنا منها، هاي في القرية disponible. couverture تاع 230 هاي كاين كاع les modèles. هاي اللي كاينه هذه تاع 230 زوج 450، ها فيها les motifs كاين هكذا. ال Apple ثاني كاين les couleurs كاع من الفئة تاعها. 230 زوج 450 عند الوزاره. ومرحبا بكم خالتي، رانا متواجدين في بازار الجنة en face البلدية في القرية تاع شراقه. ومرحبا بكم والسلام عليكم ورحمة الله.